نضالات عديدة منذ تأسيس النقابة الوطنية سنة 2011. وكان المطلب الأساسي لمستخدمي طرق السير المغرب منذ تأسيس النقابة الذي هو الترسيم داخل الشركة الوطنية لطرق السير المغرب باعتبار العلاقة الشغلية المثبتة طبقا للقانون مع طرق السير المغرب. بعد اجتماع فاتح 2011 الذي ترأسه السيد وزير التجهيز والنقل آنذاك بحضور وزارة الداخلية ووزارة التشغيل والإدارة العامة للشركة الوطنية لطرق السير المغرب، الاتحاد المغربي للشغل والنقابة الوطنية، تم الاتفاق على إحداث لجنة تقنية مكلفة، تقنية مكونة من الأطراف الموقعة على المحضر وهم الوزارات المعنية وطرق السير المغرب والاتحاد المغربي للشغل والنقابة الوطنية، وتم تكليفها بالبحث عن المنظومات المناسبة لتصحيح الوضعية القانونية للمستخدمين داخل الشركة الوطنية لطرق السير المغرب، أخذا بعين الاعتبار مطالب المستخدمين وإكراهات الشركة. عقدت هذه اللجنة مجموعة من الاجتماعات في مقر وزارة التجهيز والنقل، وهنا سوف تلاحظون من خلال الكم الهائل من المحاضر والكم الهائل من الاجتماعات مدى العلاقة الشغلية بين المستخدمين وطرق السير المغرب، وبالتالي يتم الجواب بطريقة مباشرة حول التصريحات الغير مسؤولة من المدير العام ولأحد أطر الشركة بأنه يستغرب من احتجاج المستخدمين لدى الشركة الوطنية لطرق السير المغرب ولم يحتجوا لدى الشركة المناولة. إذن اللجنة التقنية عقدت العديد والعديد من الاجتماعات بمقر وزارة التجهيز والنقل، عالجت من خلالها معظم المشاكل المهنية اليومية التي تعرفها مراكز الاستغلال، وفي نفس الوقت انكبت للبحث عن حل جذري ونهائي لوضعية مستخدمي مراكز الاستغلال داخل الشركة الوطنية لطرق السيارة بالمغرب. بعد سلسلة من الاجتماعات وبعد تعيين السيد أنور بن عزوز مديرا عاما للشركة الوطنية لطرق السيارة بالمغرب، كلف لجنة خاصة من إطارين للشركة الوطنية وهما السيد حسن شقار بصفته رئيسا لقسم الموارد البشرية للشركة الوطنية لطرق السيارة بالمغرب، والسيد عبد الكريم دراجي بصفته مديرا لأكاديمية الطرق السيارة للتكوين، وإطار ثالث سيد منير البنوني لكنه تخلى ذلك. إذا هذين الإطارين يمثلان الشركة الوطنية لطرق السيارة المغرب، بالإضافة إلى النقابة المكتب الوطني للنقابة الوطنية للمستخدمين، والتجأ المدير العام كذلك إلى الاستعانة بخبيرين، خبير في العلاقات المهنية وقانون الشغل وهو الدكتور محمد القري اليوسفي، وهو خبير في قانون التشغيل والتحكيم في قضايا التشغيل، وخبير آخر في العلاقات الاجتماعية وهو الدكتور مامون مبارك الدريبي الإعلامي المعروف. إذا هذه اللجنة كلفت للبحث عن السبل المناسبة لإيجاد حل جذري للمستخدمين. وزارة التجهيز والنقل في 17 أبريل 2014 تقدمت الشركة الوطنية لطرق السير المغرب في هذا الاجتماع بطلب بعقد اجتماعات المقبلة في المكان الذي ستحدده طرق السير المغرب بمعزل عن وزارة التجهيز والنقل، على أن لا يتم رفع النقاط العالقة والتي لم تستطع حلها إلى لجنة تقنية. إذا منذ ذاك التاريخ عقدت هذه اللجنة مجموعة من الاجتماعات في المقر الذي تعينه طرق السير المغرب، وبالضبط في مركز الندوات التابع لوزارة التجهيز والنقل بحي الرياض. بعد العديد من الاجتماعات وفي بالفعل تمت هذه اللجنة وتمكنت من معالجة مجموعة من المشاكل. اقترح السيد المدير العام عقد أو صياغة اتفاقية جماعية للشغل كحل أنسب لهذا الإشكال، وكان اقتراحه بعد أن قام بدراسة من طرف مكتب دراسات دولي، قام بدراسة حول هذا المشكل
واقترح مجموعة من المقترحات على الشركة الوطنية لطرق السير المغرب، والدراسة هي بين أيدي الإخوة الإعلاميين للتأكد من هذا الأمر. إذا مفاد هذه الدراسة أن مستخدمي مراكز استغلال كانت نتائج الدراسة أن مستخدمي مراكز استغلال لطرق السيارة بالمغرب هم مستخدمين مباشرين للشركة الوطنية، ووجب على الشركة الوطنية لطرق السيارة بالمغرب البحث عن حل لهذا الأمر وتقسيمهم أو البحث عن حل آخر. وكانت من توصيات الدراسة أن الحل الأنسب والحل الأول هو تقسيم مباشر لهؤلاء المستخدمين. فإن كان هذا الأمر مستعصيا على الشركة الوطنية، فالحل الثاني الذي اقترحه مكتب الدراسات هو إحداث شركة فرعية، يعني فيليا دو ADM. والحل الثالث هو التعاقد مع شركتين أو ثلاث في إطار الشراكة، يعني لي بارتنير، وهما شركات متخصصة في استغلال الطرق السيارة، وبطبيعة الحال ستكون دولية، يتم التعاقد معهم لمدة 3 سنوات أو 4 سنوات كتجربة، وبعد ذلك يتم إدماج إحداها في شركة فرعية. على هذا الأساس اقترحت الشركة الوطنية إبرام اتفاقية جماعية للشغل كي تتمكن من التعاقد مع هؤلاء الشركاء. وبالفعل وافقنا على إبرام هذه الاتفاقية، وكلفت لجنة مصغرة لمناقشة هذه الاتفاقية مكونة من 4 أشخاص وهم ماثلين أمامكم كممثلين لمستخدمي طرق السيارة المغرب، وهم عبد الربيع الكاتب العام للنقابة الوطنية، النائب الأول السيد أحمد معن، النائب الثاني السيد عادل الهنام، وعضو المجلس الوطني السيد سمير بالفقر كممثلين للمستخدمين، بالإضافة إلى ممثلي طرق السيارة المغرب وهم السيد حسن شجر كما قلت رئيس قسم الموارد البشرية والسعد الإندراجي، والخبراء القانونيين محمد كورنيوسفي وممثلين. انكبت هذه اللجنة على صياغة اتفاقية جماعية، وبعد أزيد من 50 اجتماعا وما يفوق السنة من الوقت من المفاوضات والحوارات، تم الاتفاق أخيرا على نسخة أولية وتم توقيعها بتاريخ 23 يونيو 2016، وتم توقيعها من طرف هذه اللجنة في محضر رسمي، وتم توقيع اتفاقية على أن ترفع إلى المدير العام للموافقة عليها والشروع في تنزيلها. توقيع وخص بالذكر في مرحلة نهاية شهر يوليوز بعد انعقاد المجلس الإداري للشركة الوطنية لطرق السيارة المغرب، يفاجئنا السيد المدير العام بالتملص المفاجئ لكل مقتضيات الاتفاقية الجماعية للشغل دون أي مبررات أو أي شروحات حول هذا الأمر، واكتفى بتجميد الحوار. وآخر اجتماع لم يحضر السيد المدير العام، وإنما أرسل محاميا ينوب عنه ليبلغنا أن السيد المدير العام لديه ملاحظة أساسية حول الاتفاقية، وهي أن الشركة الوطنية لطرق السير المغرب يجب أن لا تلتزم بأي شيء في خرق سابق لأسلوب الحوار ولحسن النية في المفاوضات التي أبداها كل الأطراف لمدة 2 سنين، وخصوصا بعد التوصل إلى نسخ نهائي للاتفاقية الجماعية وتوقيعها أيضا. ولهذا راسلنا السيد المدير العام وراسلنا أيضا اللجنة الثلاثية وهي مكونة من طرق السيارة المغربية ومستخدمين وبعض الشركات لتوضيح الأمر، لكن السيد المدير لم يجيب على كل المراسلات المتكررة، وأصدرنا بلاغا للمجلس الوطني نستنكر فيه هذا التراجع الخطير وهذا التملص المفاجئ والغير مسؤول للسيد المدير العام، خصوصا بعد توقيع العديد من المحاضر التي التزمت فيها الشركة الوطنية لطرق السير المغرب بضمان استقرار المستخدمين وضمان الحقوق والبحث عن سبل
للطرق السير المغرب، لم تجب على أي رسالة. وبالتالي بما أننا نقابة وطنية فالأصل في النقابة هو النظام. بعدما استنفذنا كل الأشكال القانونية والأشكال الحوارية وحسن النية التي عبرنا عنها طوال فترات الحوار، كان النضال هو الفيصل وهو الحل الأنسب. بالتالي التأم المجلس الوطني وسطر مسلسلا نضاليا ابتدأه بحمل الشارة الحمراء ابتداء من الثاني من شهر نوفمبر، واختتم الجزء الأول من هذا المسلسل النضالي بإضراب وطني بكافة مراكز طرق السيارة المغرب لمدة 48 ساعة، وهو إضراب إنذاري يومي 20 و 21 نوفمبر الأخير. بعد هذا الإضراب الناجح والذي عرف نجاحا ظاهرا من حيث عدد المستخدمين اللي بلغت نسبة 99%، إذا استثنينا بعض الأشخاص المحسوبين على أناس آخرين. وخصوصا بعد نجاح هذا النجاح الباهر تفاجأنا بتصريح السيد المدير العام والسيد السيد الثهري، وهو مدير استغلال في طرق السير المغرب. تفاجأنا بتصريحه لإحدى المنابر الإعلامية الوطنية أن الشركة الوطنية تتفاجأ باحتجاج المستخدمين أمام المقر الاجتماعي للشركة الوطنية عوض الاحتجاج لدى الشركة المناولة. وهذا هو السؤال المطروح: هل هذا التصريح كان فعلا مسؤولا أم أنه مناورة إعلامية من طرف الشركة الوطنية؟ لأن نفس الجملة قالها السيد عثمان الفاسفيري المدير العام السابق إبان إضراب 2011، ونفس الجملة قالها السيد سعيد الهليلي مدير استغلال طرق السير المغرب إبان إضراب 2012. وها هو مدير استقلال جديد يطالعنا بنفس الجملة التي حفظناها منذ مدة. كما أن السيد المدير العام صرح لإحدى المنابر الأخرى بأن طرق السير المغرب ليست لديها أي التزامات وأي وعود وأي اتصالات مباشرة مع المستخدمين، وبأن كل حوارات الشركة الوطنية تتم عبر شركة المناولة، عبر الشركات التي تشغل هؤلاء المستخدمين. وبالتالي وجب توضيح بعض الأمور. إذا كان فعلا السيد المدير العام يقر بأنه لا تربطه أي علاقة بالمستخدمين وليس هناك أي اتصال مباشر، فمن وقع تلك المحاضر؟ فمن وقع تلك السلسلة من المحاضر؟ ومن وقع الاتفاقية الجماعية؟ وأين هي الشركات المناولة التي يتحدث عنها السيد المدير في كل تلك المحاضر، سواء محاضر اللجنة التقنية أو محاضر اللجنة المكلفة بصياغة الاتفاقية الجماعية؟ وهل كان أسئلة أخرى؟ وهل كان رئيس قسم الموارد البشرية ومدير الضيام الأكاديمي عندما كانوا يحاورون المكتب الوطني بالإضافة إلى الخبيرين وكانوا في إطار صياغة الاتفاقية الجماعية، هل كان قرارهم قرارا أحاديا أم أنهم يتفورون هذا التفويض من المدير العام؟ مع العلم أنه إمكان توقيع اتفاقية جماعية قبل التوقيع وقبل التوقيع على أي محضر يطلب المستشارين والإطار المكلف السر مهلة للاستشارة مع المدير العام، والمدير العام على علم بكل تفاصيل الاتفاقية، ولا يتم التوقيع على أي محضر حتى تتم الموافقة عليه من طرف المدير العام. إضافة أنه بتاريخ 3 أغسطس 2016 قامت اللجنة باجتماع في مدينة الرباط وحضره المدير العام السيد أنور بن عزوز شخصيا، حضر الاجتماع وتمت مناقشة مستجدات مجلس الإداري آخر مجلس إداري، وعبر عن الإشكالات التي كان قد واجهها إبان الحوارات، وطمأننا على أن
اتفاقية جماعية فإنها حق وقرار والتزام للشركة الوطنية للطرق الصغيرة والمغرب، وشدد على أن الجانب المالي يجب أن يكون هو حاضرا بصفة شخصية، وطلب من الجميع بأنه نعمل أو نقوم بالبحث عن سبل التوافق فيما يخص الجانب المالي فيما بين المستخدمين والإدارة، لكن الحسم فيه يجب أن يحسم فيه هو شخصيا، وهذا الاجتماع رسمي وفي التصريح ينفي كل هذا. ولهذا في هذه الندوة نريد أن نقطع الشرك باليد، وسوف وقد قطعنا بطبيعة الحال الآن، قد قطعنا جميع المنابر الإعلامية عن كل اجتماعات كل المحاضر، وهذه المحاضر تخرج لأول مرة من بين أيدي هؤلاء الأشخاص. حتى المستخدمين لم يضطروا على تلك المحاضر، لقد عملنا بسرية تامة في هذه الأمور، خصوصا أن المستخدمين وكتبهم نقابي تربطهم علاقة الثقة والمصداقية ولله. ولكن الآن كل الادعاءات المغرضة والمزاعم التي تدعيها إدارة طرق السيارة بالمغرب، وبذلك من أجل التمرس من التزاماتها ومحاولة تغلية الرأي العام بأن المستخدمين يحتجون أو يطلبون أشياء ليست من حقهم، خصوصا أننا في المغرب مجرد أن تصرح إدارة عامة بأن المستخدمين يطلبون أو تضيف المباشر في الوظيفة العمومية إلا وكل الجهات المعنية تستنفر وترفض هذا الأمر. ولهذا فإننا نعلن من خلال هذا المنبر أننا مستخدمون موظفون في مراكز استغلال طرق السيارة بالمغرب، ونتوفر على عقود غير محددة المدة، وهذا عدد المستخدمين يصل إلى 1100 مستخدم يتوفرون على عقود غير محددة المدة داخل مراكز استغلال وليس مع الشركة المناولة. وشواهد العمل وشواهد الأجرة تثبت هذا الأمر، إذن فنحن لا نطلب التوظيف، وإنما نطلب تحسين الوضعية وتصحيح الوضعية القانونية. فنحن نشتغل في مراكز استغلال ولدينا محاضر تثبت هذا، وفي محاضر اللجنة التقنية التزمت الطرق السيارة بالمغرب أمام وزارة الداخلية ووزارة التجهيز ووزارة التشغيل، التزمت بضمان استقرار هؤلاء المستخدمين بمراكز استغلال طرق السيارة بالمغرب. إذا نحن لا نطلب توظيفا، وإنما نطلب تصحيح الوضعية القانونية، لأننا الآن لدينا عقود غير محددة المدة في مراكز استغلال، نمارس مهامنا بطريقة دائمة في مراكز استغلال طرق السيارة بالمغرب، لكن الصفقات تعطى لشركات مناولة مدة 3 سنوات. أين هي الوضعية القانونية؟ بحثنا في مدونة الشروط لم نجد مكانا لنا، وبالتالي قضية مستخدمي الطرق السيارة بالمغرب قضية فريدة من نوعها من الناحية القانونية، وهذا ما نطلب من الأساس هو تصحيح الوضعية القانونية وليس التوظيف لتوضيح المغالطات التي ادعتها طرق السيارة بالمغرب. إذن هذا ملخص بسيط حول مستخدمي طرق السيارة بالمغرب، وستجدون رفقته في كل المحاضر التي وقعت مع اللجنة التقنية لجنة الحوار المباشرة مع الشركة الوطنية لطرق السيارة بالمغرب، وكذا لجنة الاتفاقية الجماعية للشغل. بالنسبة للاتفاقية الجماعية للشغل الإخوة الإعلاميين، الاتفاقية لا زالت سرا لم ننشر، ولكن لكسب الثقة أو لكثرة الشق باليقين ورؤية هذه الاتفاقية سوف نريها لكم في حول ما يسمى بالداتا شو لتأكد بأن الاتفاقية قد وقعت، لكن لا ننشر هذا الظرف لأسباب عقلية، سوف ننشر في حينها إن شاء الله. سوف أريكم الآن اتفاقية جماعية التي وقعت.
هذه الاتفاقية الجماعية التي تم صياغتها من طرف اللجنة المكلفة، وكما ترون في ديباجة حددت في الديباجة أسباب النزول وأسباب صياغة اتفاقية جماعية للشروط في إطار حوار ثنائي بين الشركة الوطنية للتراث والنقابة الوطنية لاستخدام مراكز الترغيب التراثية المغرب منضوية تحت الاتحاد المغربي للشغل لإيجاد حل للنزاع القائم بمراكز الترغيب التراثية المغرب. وها هو المطلب متمثل في مطلب الترسيم بالشركة الوطنية للتراث المغرب وتحسين أوضاع المادية والاجتماعية. هنا موقف الشركة، كانت الشركة الوطنية للتراث المغرب تبدي استعدادها للبحث عن حل يأخذ بعين الاعتبار الوضعية المالية للشركة وحقوق المستخدمين. أمام هذا الوقت تم الاتفاق على إبرام اتفاقية جماعية للشغل كحل مرحلي. فمعنى مرحلي تطبيقا للدراسة، لأن الحل الأنسب كما قالت الدراسة هو الترسيم أو شركة فرعية يعني فيها، والاتفاقية الجماعية هي الطريق للوصول إلى تلك الشركة الفرعية كما جاء في الدراسة كحل مرحلي لإتاحة الفرصة للشركة الوطنية للتراث المغرب للبحث عن شريك اقتصادي طبقا لنتائج الدراسة التي قام بها مكتب الدراسات العربي للشركة الوطنية للتراث المغرب. وهذه الدراسة هي التي توفرون على النسخة منها. لبرورات منظومة مناسبة حسب المحضر 14 يوليو 2012، والمحضر هو أول محضر ضمن الملف، وهو محضر باللجنة التقنية بوزارة الجهاز والنقل، والذي التزمت فيه الشركة الوطنية بضمان استقرار المستخدمين داخل السيارة المغرب والبحث عن المنظومة المناسبة لحل هذا الإشكال بطريقة جذرية ونهائية، وهذا الشيء مدرس في المحضر. إذا هذه أسباب النزول. يقدر السيارة المغرب بضمان استقرار وديمومة شغل الأجراء في إطار أنشطة طرق السيارة مهما كانت التطورات والتحولات، سواء كانت لأسباب تكنولوجية أو هيكلية أو ما يماثلها، أو لأسباب اقتصادية حتى إحالة آخر مستخدم يتوفر على عقد غير محدد المدة قبل توقيع الاتفاقية على التقاعد. هذا جوهر الاتفاقية، وهذا هو سبب الحوارات كلها، هو الاستقرار، وتلتزم به طرق السير المغرب هنا. إضافة إلى مجموعة من الفصول المتعلقة بالحقوق المكتسبة أي التوقيعات، فكل موقع مجال التطبيق. وسوف ننشر هذه الاتفاقية في حينها فقط لأسباب نقابية معينة. مراجعة الاتفاقية الحريات النقابية، خاصة الحريات النقابية أصلا، التشغيل وعقود التشغيل، أولوية التشغيل، النظام التأديبي، إحداث لجان تأديبية، الحقوق المكتسبة، العطلة السنوية والرخص الاستثنائية، وتتوفر على امتيازات مهمة بالمقارنة مع الوضع الذي يعيشه المستخدمون حاليا. فتمت الاتفاقية أتت بامتيازات مهمة فيما يخص العطلة السنوية أو العطلة الاستثنائية. كل هذا يتم بضمانة والتزام الشركة الوطنية للتراث المغرب وتحت ضماناتها، ولا تتدخل شركات المناولة في أي شيء من الأشياء. وفي آخر المطاف يطالعنا السيد المدير العام بأنه لا يعرفنا. بالله عليكم، نحن أبناء من؟ هل هؤلاء المستخدمين أبناء لقطاء الشركة الوطنية؟